السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في القناه. فاليوم غادي نديرو بسبوسه بالحامض. كتجي مسقيه. غادي نحتاجو ليها كاس ونص ديال السميده، كاس ديال الطحين، فرص، كاس ديال سنيده، واحد ياغورت مسوس اولا بالفاني، واحد الكاس ديال الزيت، جوج خمارات ديال 7 غرام اولا وحده ديال 15 غرام، واحد خنيشه ديال الفاني، وقشور ديال الحامضه كبيره، وربعه البيضات. كنجيبو شي اناء فاش غنخلطو هادشي. كنديرو هادوك 4 البيضات ونزيدو عليهم الكاس ديال السكر وخنيشه ديال الفاني، وغادي نخلطو كلشي مزيان. فالبنات هاد البسبوسه ما كتحتاجش تخدم بالطراب الكهربائي، غير هاد اليدوي هذا راه كافي، وكتجي هشيشه وكتجي بنينه. سورتو الا بقات الا باتت الغد ليه كتجي مزيان، كتكون شاربه مزيان هذاك السيرو ديالها. فهنا غادي نضيف الزيت بشويه بشويه من بعد. من بعد غادي نزيد هذاك القشور ديال الحامض، انا استعملت قشور ديال الحامضه ونص صغيره. الا حامضه كبيره تقدروا تستعملوا قشور ديال الحامضه وحده كبيره. انا غادي نزيد هذاك دانون. انا عندي هنا واحد دانون ناتشور بالسكر، تقدروا ديروا دانون مسوس اولا دانون بالفاني، اللي عندكم ديروه. فغادي نخلطو مزيان هذاك دانون. من بعد غادي نزيدو الكاس ديال الطحين مع الخماره ديال 15 غرام، وغادي نزيدو هذيك السميده، وغادي نبداو نعمرو لي مول ديالنا. فبطبيعه الحال تقدروا ديروها في دي مول صغار فرديين، اولا ديروها في مول واحد كبير، كتجي مزيانه. حتى الا درتوها في مول كبير كيبقى لكم الاختيار. فهنا البنات خديت دي مول هكا صغار ودهنتهم بالزبده، درت ليهم السميده، وغادي نبدا نعمرهم. بغيتوهم يجيوكم نيشان مسطحين من الفوق فما تكتروش، بغيتوهم يجيوكم شي شويه منفوخين عمروا المول. فهنا انا شعلت الفران على 180 درجه، ودرت الفرفاره اولا لا شالور طونونط اللي عندنا الفران ديال الغاز، تشعل عليها لتحت حتى تحمر، من بعد تشعل عليها الفوق.
انا اختاريت البنات نزينها باللوزي فيلي. تقدروا تخليوها هكذا، ولا من بعد ملي تسقيوها تزينوها بشي شويه ديال الكوك تيجي فيها مزيان. الكوك كيجي مزيان مع الحامض. هنا غادي ندير لهم الفيلي كلهم من الفوق ونحاول نوزعو مزيان، ماشي غير نديرو من الفوق، نحاول نسرحو مزيان فيها باش يلصق في هاد البسبوسه. وغنخشيهم في الفران، فهما ما كياخدوش بزاف ديال الوقت باش يطيبوا. غنبقاو رادين لهم البال. وفي هاد الاثناء هادي يعني كنكونوا درنا هي السيرو، يعني خصو السيرو يكون بارد والبسبوسه تكون سخونه. هنا البنات بقات ليا لاباط، فخديت دي مول هكا ديال السيليكون صغار، درت فيهم اللوز ايفيلي لتحت، وغادي ندير لاباط من الفوق. كما كتشوفوا البنات درت هاد الصغار. بالنسبه للسيرو غادي نحتاجو كاس ديال الماء، كاس لاروب ديال السكر، وعصير حامضه، وكنديروهم يغليو واحد 10 ديال الدقائق ونطفيو عليهم. بنات خرجت البسبوسه من الفران، كنسقيها بالسيرو يكون بارد، والبسبوسه كتكون مازال سخونه. والبنات ما تحيدوهاش من المول حتى تكون بارده مزيان، عاد تقدروا تحيدوها. فالبنات هاد البسبوسه كتجي زوينه بزاف، والا خليتوها كل ما خليتوها كل ما كتجي حسن. فالغد ليه كتجي بنينه، كتكون شربات مزيان هذاك السيرو ديالها، وكتجي رطبه وكتجي منكهه بالريحه ديال الحامض. نتمنى انكم تجربوها، وما تنساوش تخليو لي تعليق لتحت. فهادو هما دوك الصغار حتى هما درتهم تطابو. غادي نسقيهم، نفشيهم يكونوا سخان والسيرو يكون بارد. سقيوهم البنات مزيان وخليهم حتى يبردوا عاد باش حيدوهم باش ما يتهرسوش لكم.
فالبنات هذا هو الشكل ديال البسبوسه من بعد ما خرجتهم من الفران وسقيتهم وخليتهم حتى بردوا. كتشوفوا كيجيو واحد اللون محمر زوين من التحت، كيكون خفيف. فانا اختاريت انني ندير لهم الناباج. هادو هما دوك الصغار غادي ندير لهم الناباج من الفوق باش يعطوني هذيك اللمعه في داك اللوز. تقدروا ديروا شويه ديال العسل ولا شويه ديال الكونفيتور الا بغيتوا، ولا تخليوهم هكا، يعني ماشي ضروري. انا ذوبت شويه ديال الناباج في الميكرووند وغادي ندهنهم من الفوق باش يعطيوني هذيك لا بريونس من الفوق. نتمنى تكون عجبتكم الوصفه ديال اليوم. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله مع وصفه جديده، وبسلامه عليكم.